الرواية هو ان الشخصيات ديالها من الواقع. انا ما كنتكلمش على الاسماء والاشكال، كنتكلم على الخلفية ديالهم، على الميزات ديالهم، على العيوب ديالهم، التحديات، كيفاش غادي يعني بحال هذيك الشخصية كيفاش غتقاوم داك التحدي. يعني غتلقى راسها واحد العالم ساحر، تجرات من البلد ديالها، من الوطن ديالها، من والديها، لقات راسها في ذاك العالم. وطبعا الشخصيات كثار، 28 شخصيه، من بينهم اول قارئه لي هنا في المغرب اللي هي ايمان. وطبعا كاينين العديد، كاينين المتمردين اللي هما شخصيات دون 18، شباب ما شاء الله، اللي كانوا دائما كيدخلوا معنا ال live وكيتفاعلوا معنا، كتاب وقراء، ودمجناهم في الروايه. وطبعا معايا العديد ديال القراء اللي صبحوا حاليا محررين في كنيسرين. فهذه رواية انا متحمس باش نكون موجود في الاسواق.